سورة الزلزال مدنية. سورة الزلزال مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت إذا زلزلت الأرض زلزالها الأرض زلزالها وأخرجت وأخرجت الأرض الأرض أثقالها أثقالها وقال الإنسان وقال الإنسان ما لها ما لها يومئذ تحدث يومئذ تحدث أخبارها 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 بأن ربك بأن ربك أوحى لها أوحى لها يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أشتاتا ليروا ليروا أعمالهم أعمالهم فمن يعمل فمن يعمل مثقال مثقال ذرة خيرا يره ذرة خيرا يره ومن يعمل ومن يعمل مثقال مثقال ذرة شرا يره ذرة شرا يره ذرة شرا يره ذرة شرا